السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نديرو لاباط فويتي. لاباط فويتي ديالنا غنحتاجو واحد نص كيلو ديال الدقيق، نحتاجو الربعه ديال الزبده 250 غرام، هنا واحد 2 معالق كبار ديال الزيت، هنا واحد المعلقه صغيره ديال الملح، وهنا الماء. هنا درت كاس كبير. غادي نعجن تنشوف العجينه كيفاش دايره على حسب العجينه كيفاش بغيناها. العجينه ديال لاباط فويتي ما خصهاش تكون رطبه، كتكون ما تكونش رطبه وما تكونش قاصحه بزاف. انا على بركه الله كنديروا فرينه، نديروا عليها الملح والزيت، وكندير شويه ديال الماء. غادي ندير نص ديال هاد القياس اللي عندي ومن بعد نشوف. غادي نديرها، غادي نعجنها في البيتران. العجينه ديالنا وجدت، جا على هذا الشكل هذا. ما كتكونش رطبه بزاف ومن فوق ما خصهاش تكون قاصحه، كتجي على هذا الشكل هذا. من بعد ملي كنكمل كنجيب واحد بلاستيكه بحال هكا، فوالا. من بعد كنديها في الثلاجه، كنخليها في الثلاجه واحد نص ساعه عاد باش نقدر نخدمها. الزبده ديالنا كنجيب واحد الصاك دو كونجيلاسيون دايره هكا باش ما نهزهاش بيدي، دايره هكذا. كنجيب كندير كنرطبها هكا، نرطبها هكا بالدلاك. كما نديرهاش طويله بزاف. كنخليوها على هاد الشكل هذا. حتى هي غادي نديها نحطها في الثلاجه واحد شويه باش كنجبد لاباط ديالي، نحلها ونحطها فيها. من بعد ما كنخرجوا لاباط ديالنا من الثلاجه كنديروا شويه ديال الفرينه هكا، بهذه الطريقه هذه هكا نحلها هكا على كندير واحد بحال هكا هكا. كنحاول نربعها ديك الساعه. كنحاول هادو نديرهم بحال الجناوح هكا. الا لاحظتوا كنديروا لها هكا على شكل نجمه. دابا كنجيب الزبده، كنجيبها من حيدها من هكا، كنديرو هكا الوسط. وما تما ديك الساعه كنجيب هاد
كنجيب هاد الجناوح هادو، نحاولوا ما امكن نحيدوا هذيك الفرينه. نحاول ندير هذيك الاخرى، وهنا كنحاولوا نربعوها. فوالا كتجي على هذا الشكل هذا، ونحاولوا ما امكن تبقى لنا ديما العجينه ديالنا مربعه. واش كتبان لكم ولا لا؟ ندير لها شويه وكنسرحوها على هذا الشكل هذا. كنحاولوا نطويوها، كنديرها هكا، نديرها هك. واش كتبان لكم؟ حاولوا ديما نقصوا هذيك الفرينه. وراك كما كتشوفوا كنعاوتاني نديرها، عاوتاني نطويها. وكنديروا لها هاد الطريقه هذه حتى نطويوها 6 المرات. 6 المرات صافي غادي تكون لاباط ديالنا موجوده. ونردوا البال، مثلا انا لاباط ديالي باقا بارده، الى لاباط ديالكم سخنات، غير تشوف هاد العجينه هذه سخنات صافي، خصكم تردوها للثلاجه وتخليوها حتى تبرد، عاوتاني عاد تبداو تخدموا بها. انا ديالي باقا بارده، نقدر ندلكها مازال، ماشي ندلكها، نقدر نسرحها مازال. غادي نطولها، ندير لها عاوتاني لا ميم شوز، نديرها عاوتاني طويله. صافي هذه المره الثالثه باش كنطويها. ثاني نجيب هذا الوسط، نزيد مازال شويه باش يتقادوا، باش يكونوا مقادين. باقي شويه، نرجعو هكا. وعاوتاني كنردها للجهه الاخرى. وكنستمروا هكذا حتى كنديروا هاد العمليه 6 المرات. دابا باقي لي جوج تورات، كيقولوا ان تور ولا دو تور ولا 3 تور. لاباط سويتي كيداروا لها 6 تور. باقي ليا 2 تور ان شاء الله ونكمل. البنات وانا كنخدم حسيت بلاطاط ديالي بحال صافي خصها بحال سخنات شويه. الوغ هزيتها رديتها للثلاجه باش تبرد شويه. هذا غير كتحسوا بها كتبدا ترطب، خصكم ديروها تردوها للثلاجه. هاكا بقاو ليها 2 تور، غادي نكملهم ليها ان شاء الله. فوالا يعني كملت لي تور ديالي. دابا غادي نجمعها كما كتشوفوا. خدت واحد لافورم، كتبقى عندها واحد لافورم مستطيله. لاباط فيتي ديالنا موجوده. دابا نقدروا نستعملوها فاش ما بغينا. نقدروا نديروها نقدروا نديروا بها لي كرواسون، نقدروا نديروا بها لي بان شوكولا، نقدروا نديروا بها
بزاف ديال الحوايج اللي شنايك زوينه بلس. انا ما كنديرش فيها المارغرين. كاين اللي كيقول لك المارغرين زوينه في كتجي حسن من الزبده في لاباط فيتي. انا كنقول لا، لا مارغرين خايبه، ما كنستعملهاش بزاف، سي تري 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 رار. ملي كنستعمل لا مارغرين ما كاين ما احسن من الزبده. انا كنشري الزبده ديال الحيوان، الزبده ديال البقر. ما كنبغيش هذيك الزبده النباتيه، حيت ما كتعرفش شنو كيديروا فيها بالضبط. هكا وصلنا للنهايه ديال هاد لا فيديو. كنشكركم بزاف على المشاهده. اللي عجبته لا فيديو ديال هذا النهار يدير لايك ويشارك في القناه، ومرحبا بكم. وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.